أدعو الشاعر الكبير إيهاب المالكي. على الحيهم نشام الوطن ربانه، إذا واحد نظيم يصيب جيرانه. ربينا ببيت واحد حضن واحد، كان لسه البيت واقف بمن ذكرانه. أول ما طب للبيت ماكو ابواب، من سعف العراق البيت بيبانه. بيبان الطيب أساسه. على الحيهم نشام الوطن ربانه، إذا واحد نظيم يصيب جيرانه. ربينا ببيت واحد حضن واحد، كان لسه البيت واقف بمل ذكرانه. أول ما تطب للبيت ماكو ابواب، من سعف العراق البيت بيبانه. بنينا بطيب اساسه وحاوطيناه شوق، ذلنا ثار دينا بوجه حيطانه. كتبنا هنا عمر وهنا علي وعباس. ربينا ببيت واحد حضن واحد، كان لسه البيت واقف بمل ذكرانه. أول ما تطب للبيت ماكو ابواب، من سعف العراق البيت بيبانه. بنينا بطيب اساسه وحاوطيناه شوق، ذلنا ثاردينا بوجه حيطانه. كتبنا هنا عمر وهنا علي وعباس، طب الكربلة والنجف تقرانه. اكلنا بزاد واحد من فرد ماعون، ما تاكل وحيد الوطن وصانه. قد ما لما حلوة من يصير الزاد، هور وجبل يقعد ياكل ويانا. كان بيت ابو كان ذاك البيت. قد ما لما حلوة من يصير الزاد، هور وجبل يقعد ياكل ويانا. كان بيت ابو ذيه كان ذاك البيت. وبقاع العراق الوقت خطانه، اذا تفرس شطر عن شطر معنى يروح من التم فقط يكتمل معنانا. ممكن نختلف. كان بيت ابو ذيه كان ذاك البيت، وبقاع العراق الوقت خطانه. اذا تفرس شطر عن شطر معنى يروح من التم فقط يكتمل معنانا. ممكن نختلف بس اختلاف اخوان، ما نعرف تبات قلوب زعلانة. لذلك ممكن نختلف، ممكن نختلف بس اختلاف اخوان، ما نعرف تبات قلوب زعلانة. لذلك حتى ما نتفارق من الموت جماعيا لقوها قبور موتانا. وحق نسر العراق على البيريات. وحق نسر العراق على البيريات، وبهيبة وقفته بوجه عدوانه. وحق طبقة جناحه، طبقة جناحه. وحق نسر العراق على البيريات، وبهيبة وقفته بوجه عدوانه. وحق طبقة جناحه، طبقة جناحه. الرجفت صوبين بيدرون اذا تنفتح جنحانه.